انسيدون اي يقدر بحال المرايه يضرب وغادي يرجع هكا وغتكون ار. لا بروميير لوا هي اي ايكالا ار، هذه بروميير لوا داكور. ولا دوزيام لوا ان ان سينوس اي ايكالا ان دو سينوس. بون سوا ديزون لقاش هنا قلت ار هذا لو غايون انسيدون، ولكن هاد ار ريفليشي. لاحظوا الله عندكم سهل، يعني المنعكس هذا الشعاع المنعكس، ولكن إلا مشينا ودرنا هاك هذا غادي نسموه ار بريم ونهضروا عليهم بجوج. هذا ار ريفليشي، ار ريفليشي، وهنا ار بريم ريفراكتي غايم. هذا غايم داكور. هذا لو غايون ريفليشي وهذا لو غايون ريفراكتي داكور. دونك هذه ار بريم على بروميير لوا اي لونغل انسيدون ايكال لونغل ريفليشي. وهنا لا دوزيام، هنا لا لوا لا دوزيام لوا ان سينوس اي ريفرا انسيدون ان ايكال ان دو سينوس ار بريم ريفراكتي، هذه لا دوزيام لوا. ولكن إلا لاحظنا في حالة ما سوبوزون هاد سوبوزون علاش ما خديتش انا بجوج لي دو لوا، قلت لكم راه اون سول لوا وراه سي لا ميم شوز راه تقدر تعاون. غادي نشوف واش غنديرو. ان سوبوزون ان واحد كتساوي ان جوج، كيس كي فاس باس. غنرجعو لهاد لا لوا اش كتولي لنا ان سينوس اي كتساوي ان دو سينوس ال بريم سوا ديزون ياك. دونك هادو إلا حيدنا هادي وهادي اش غتبقى لنا اي ايكال ار بريم، هي هادي. هاد لا لوا البروميير لوا ها هي، يعني إلا كان هذا قد هذا الرايون غادي يجي وغادي يمشي لهاد الشيء ما غيدخلش. كلام. Bon, une fois ceci dit, on continue. Selon la deuxième loi de réfraction, on a quoi? Vous voyez, ma bqaش عندنا داك l'indice n. علاش؟ راه سي l'air و l'air l'indice ديالو هو 1. دونك عندنا نورمالمون كنا بينا n r sinus i égale n quoi? n sinus r. Cette fois-ci, on a NR, c'est quoi? C'est 1, moyenne marine. Est-ce qu'il y a sinus I, que c'est N, sinus R. هذاك الشيء باش درنا هاد لا فورمول هنا. دونك ما بقاش 1 اللي قدامها. واضح؟ Alors, trajet d'une radiation dépend de l'indice du prisme. Voilà le trajet. La réfraction différent, alors chaque. Alors, voilà, possède, je vais reprendre, le trajet d'une radiation dépend de l'indice du prisme. Donc, chaque radiation possède un angle de réfraction. يعني هذه شو كلهم داخلين هكا لهاد لافاس. ها لانسيدونس، قلنا لانسيدونس بحال ولكن في لا ريفراكسيون هما فاش غادي يبداو يتبدلوا. لاحظوا، واحد غادي يمشي هكا، واحد غادي يمشي هاك، واحد يمشي هاك، واحد سا ديبون دو نو 1 نو 2 نو 3 لا فريكونس نو 3. هذا لو روج بحال كيما هنا. دونك كل واحد غادي يلصق في بلاصه. شوفوا لاحظوا لو روج هنا طاف هو حلينا لا لوميير بلونش بحال حليناها فيها كذا كذا كذا، ولا جمعناها كتعطينا البيض، ولا بغينا نحلوها ديال العمليه المعاكسه. الاولى باش جمعناها كان نيوتن دار واحد التجربه سهله، شد واحد المثلث جو كخوا قسمو على 3. جو في فوار سي جو بو اريفي 3 لي بارتي، دار لو روج لو بلون جو كخوا لو فير لو جون. صبغهم وبدا تيدور هادي الناس كتبان له بيضا. سيدي لا ميلونجي لي كولور تو كور
دابا هاد العمليه اللي كنديرو حنا العكس، راه جايه ناضيه من عند الله، ضو ابيض، ولكن بغينا نخرجوا منه قوس قزح. دونك نتسناو الشتا ياك. الشتا سي لا ميم شوز. Qu'est-ce qui se passe lorsqu'il pleut? Ah, lorsqu'il pleut, lorsqu'il a pleu, il a pleuvé. Donc, alors lorsqu'il a plu, d'accord? اش كيوقع؟ كيكون في الاتموسفير دابا الشمس ها هي لو سولي، ها هي هنا، سي لو سولي ياك، كتعطي دي غادياسيون، ولكن في الاتموسفير كاينين دي موليكول دو، يعني بريزم، الموليكول دو حتى هي راه عندها واحد الانديس وداكشي، هي اللي غادي بحال الضرب. اش كيبان لنا حنا؟ ما كيبانش قوس قزح في الارض، خليها هذيك ديال الارض، حتى الا ضرباتو كان الماء كيجري راه غادي يبان. حنا كيبان لنا في الافق، يعني كيبدا يبان لنا فاش كيضرب هذا الضوء كيتشت الاحمر الازرق الخضر هذا، وكيتصور لنا ما يسمى بقوس قزح. اذا هذه هي ظاهره قوس قزح ياك، ولا لو سبيكتر سولير. واضح؟ Donc on va passer à autre chose. Pour finir, on va faire un résumé de tout ce qu'on a vu dans les 4 ou 3 vidéos, je crois, si je ne me trompe pas. On va faire un rappel, une mémoire. خص الواحد يبدا بحال يطلع على هذا الدوكيومون ولا هذه الوثيقه باش يتذكر فيها بزاف، يعني يبدا يتذكر داكشي اللي شفناه من قبل. Savoir que, étant réfracté, la lumière peut être décrite comme une onde. Voilà. Puisque la lumière, lors du phénomène de diffraction, c'est-à-dire lorsque la lumière se diffracte, lorsqu'il passe par un obstacle, un trou qui magna ou une fente, la lumière se diffracte, ce qui montre qu'il présente un aspect ondulatoire. Donc la lumière est une onde, de ça. Donc الضوء هو براسو موجة. فاش في الديفراكسيون اللي في الانكسار. D'accord? Connaître l'importance de la dimension de l'ouverture d'obstacle sur le phénomène observé. لاحظوا أننا باش كنهضروا على diffraction de la lumière, la diffraction de la lumière كان واحد لو ترو د لا فونت، واحد الثقل ديال، يعني ديك لا ديمونسيون ديالو الا ما حدو كيصغر، ما حد كيكون داكشي مضبوط، ما حدو تيكبر تيولي مشكل، ما كتبانش لا الفينومين دو ديفراكسيون. واضح؟ exploiter une figure de diffraction dans le cas des ondes lumineuses. Connaître, exploiter la figure de diffraction. يعني بغيت تكون عندنا واحد لا ديفراكسيون، on va exploiter اش كيكون عندنا في الشاشه. لاحظنا هذوك لي طاش ولا لارجور ديالهم et ainsi de suite. Connaître et savoir utiliser la relation lambda égale C sur V. Sur nu, je m'excuse. C sur nu. C'est-à-dire حنا كنا كنعرفوا لامدا égale سي تي، هذه محفوظه، مسافه تساوي السرعه في المده الزمنيه، ولكن عندنا عاود تي كنعرفوه هو 1 sur nu، غادي نعوضوا غتولي لامدا égale سي sur nu. فوالا هذا نعوضوا واحد في سي هو واحد، هاي واحد في سي في نو هي سي على نو. دونك خصنا نعقلوا على هذه الميجات، لا سينيفيكاسيون دو لونيتي دو شاك تيرم. لونيتي يعني هذه اون متر، هذه اون متر بار سكوند، وهذه اون هرتز. HC tout court. Pour vous rappeler, donc HC, le Hertz. Hertz, c'est un ingénieur, Hertz, c'est un ingénieur qui a fait. C'était un physicien, ingénieur. Il a beaucoup de choses à dire sur lui. Bon. Donc, de même, on a démontré hier θ égale à L sur 2D. L, voilà la largeur de la tâche. Ou D, il y a la distance entre la source et la fente. المسافة بين المنبع الضوئي والحاجز اللي فيه ذاك الثقب، هي هذه المسافة دي. راه البارح شفناها، هذا الثقب عنده أ المسافة ديالو، وكانت هنا السورس، يعني كانت الأشعة كتجي من هنا، وكنا دايرين واحد
ليكرون هنا شاشه، وهاد المسافه هذه هي دي، و ال فاش طلقات هنا عندنا كانت عندنا واحد لاطاش كبيره هاك، عاد شي وحدين صغار هناك، هاد لاطاش الوسطانيه هو الطول ديالها ال، دونك هاد العلاقه ها هي واضح. l'unité de définir une lumière monochromatique et une lumière polychromatique. Monochromatique, une seule couleur. Polychromatique, plusieurs couleurs. عدة ألوان. Poly. Connaître les limites des longueurs d'onde dans le vide, du spectre visible et des couleurs correspondantes. Je crois 400 nanomètres, discussion sur mon 8, lambda, ça se connaît là, ou la nuit. وهنا 800 nanomètres. On a parlé de ceci. La discussion sur 8 mètres. Situer les rayons, le rayonnement ultraviolet, les ultraviolets qui sont là, ou les infrarouges qui sont là. On va venir au cours précédent. Alors, savoir que la lumière se propage dans le vide et dans les milieux transparents. Savoir que la fréquence d'une radiation monochromatique ne change pas lorsqu'il passe d'un milieu transparent à un autre. La fréquence ne change pas. Savoir que les milieux transparents sont plus ou moins dispersifs. Définir l'indice d'un milieu. N égale à C sur V. V, machine V. Bon, voilà, c'est un rappel. Bon, une fois ceci est dit, je vous quitte à la prochaine fois. Et en même temps, je prends l'occasion de vous dire si vous avez des remarques à faire, ou bien des propositions, ou bien des questions, soit maths, soit physique, soit autre chose, si je peux vous répondre. Et bon, et je vous invite, d'autres vidéos, غنديرلكم مجموعة ديال التمارين، واحد المجموعة ديال التمارين غندير واحد نقدر ندير واحد 10 ولا هكذاك ولا 8 ديال التمارين باش نشمل كاع هاد النقط اللي ناقشناها في هذا الدرس. وهذا ما كيعنيش انه ما غادي نقطع معكم يعني هذا سميتو، غادي ندير رياضيات، غادي نرجع للدوال يعني اتصال الدوال وكما شابه حتى يعني حتى نقرا لكم حتى رسمتو في المقرر. وهذا ما كيعنيش ان هاد لي زومبرا ساليناهم، لا، يعني غادي ندخلوا لا ميكانيك، ندخلوا لا شيمي، وندخلوا لهذا، ولكن حيت غادي يوصل الوقت غادي نرجعوا كاع هاد المسائل نعاودوها على شكل تمارين وتذكير للدرس. داكور. وغنبداو ناخذوا التمارين د البكالوريا اللي دازو، نبداو نهزو منهم مواضيع اللي كتهم مثلا لي زوند، نهزو لي زوند هادي، وحيت يقرب لي زيكزامان البكالوريا غادي نديرو توت رابيل دو تو، يعني غادي ندير الكور رابيل دو كور رابيد اي لي زيكزارسيس غادي يكونوا نيت الماء، يكونوا يعني المواضيع اللي طاحت في السنوات الماضيه. وشكرا لكم ونتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.